الزهق ده؟ انا هروح البحر عشان اخفف من زهقي. يلا بقى اروح. ايه ده؟ واو، دي حرية بحر بجد. هصور بسرعة، هصور بسرعة. شكلها حلو قوي. ايه ده؟ دي اختفت. ايه ده؟ الحريات ما بتظهرش كده. ممكن تكون ظهرت عشان حاجة معايا. ايه ده؟ ممكن تكون عشان بتاع في ايديها دي انا جبتها من الصيادين. لكن عايز اشوف الدهب اللي انا شايلاه هنا. اوه، عندي دهبتين وحاجة حلوة. يلا بقى نقفل عشان محدش يعرف. يلا بقى نرجع. دي واخدة الحاجة اللي انا بحبها قوي. يلا. ايه ده؟ انا لقيت حرية بحر حلوة قوي. لكن هي ليه مشيت؟ كانت حلوة، عجبتني. كنت عايزة اعمل عليها صفحة الاخبار. يلا بقى اروح اقول للمذيعة يمكن تخليني ابقى مذيعة مشهورة. اعزائي المشاهدين في كل مكان، النهارده هنقول لكم عن حرية البحر الجديدة اللي احنا شفناها، والمذيعة التانية اكتشفتها وبقت اشهر مذيعة على وجه الارض. ولو انتوا ما شفتوهاش هنبعت لكم صورتها. ويلا بقى تابعوا اعتقد ان انتوا كده شفتوا الفيديو، وهنشوفكم في خبر تاني ان شاء الله.